اعطيك راس ابوك على ابوك، لا بالكوت افلس راس ابوك، انت مالك ساس شيت. شو مفردتين؟ دبلع ابلع، خوش بعرة. شد ابني. يعني ما يصير هيك بالحسين. مفرداتك حبي. امك اقتلها بالنعال، جاي اقول لك ان على ابوك لا بتلي وهي ربطي امك كل شيء يتعلي. دبلع لاني امك مفردتين، ابلع. المفردة الثالثة وين؟ اول نقطة ابلعها. يا على قلت لك ان على ابوك لا بتلي. ايه. حبة ثلاثة. إن على وين أبوك لا ثلاثة؟ بتلي وهي ربطي امك شيله ويتعلي. اي، يشيله ويتعلي وتلي. اي، وين الثالثة؟ الثالثة وين هي؟ مفردتين حب، ابلع. وقلت لك ان على ابوك لا بتلي. اي، تلي ويتعلي، انا على ابوك، هاي وسط كلام. وين المفردة الثالثة؟ المفردة الثالثة وينها؟ اعرف شرف امك. دبلع لاني كم، خوش نقطة، خوش بعرة، ابلع. خلنا احكيك حكايه، بس انا اذا احكيك حكايه اقول لك مشي عليك العباس، ماكو كف منه، كف منه ماكو. ها، لا اخليك بدماغي، واذا اخليك بدماغي ترى شردك حلقك اشقي، وبالنعال هذا بالنعال اكتلك. ايه.